خوتي المغاربة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كتتم لهذوك المعلومات اللي تنعطيكم على لي زونيفرسيتي، سواء فرونسيز ولا سويس ولا كنديان. فغادي نحاول انني في العود ما نبقى نعطي غير لي زونيفرسيتي فرونسيز، نحاول ننوع ونبقى نهضر لكم على يونيفرسيتي بو امبورت فين كاينه، واش كاينه في فرنسا ولا كاينه في يعني في لا سويس ولا كاينه في كندا. فانا كنت بغيت انني نكمل مع من لي زونيفرسيتي فرونسيز، عاد ندوز لي زونيفرسيتي سويسيز، عاد ندوز لي زونيفرسيتي كنديان، عاد نهضر لكم على كيلكو زونيفرسيتي اما اسبانيول اما فنلنديز اما سويدواز، داكور، ولا هولنديز. فانا غادي نهضر لكم على لي زونيفرسيتي اللي تيعجبوني انايا واللي سبق ليا انني خديت ديزانسكريبسيون منهم، داكور. فلون دي زونيفرسيتي اللي تنصح بها المغاربه خوتي، حاولوا تكتبوا كما قلت لكم بلوك نوت، ديروا l'université de Genève secrétariat central CH-1211 Genève 4. فانا المغاربه اللي عندهم ليسونس، المغاربه اللي عندهم ليسونس اون بيولوجي تنصحهم باش يديروا وعندهم ان تري بون دوسي يونيفرسيتير. يعني ملي تنقول دوسي يونيفرسيتير عندهم كاع لي نوت ديالهم مزيانين، لي سون تري بون، كانوا ما بين لي ميور ديال لا بروموسيون ديالهم. انا تنصحهم باش يحاولوا يديروا اون دوموند donc de diplôme, une demande d'inscription, ce qu'on appelle le diplôme cantonal de pharmacien. أنا هذا je vais vous raconter l'histoire ماشي دابا، حيت جيت اكسبتي ولكن ما قدرش ليا ربي نمشي لسويس بور اون ريزون نورمال، هو ان خرجت ليا الفيزا والفيزا ديالي اللي خرجت ليا كنضربوا ليا القنصله سويس، وقالوا لي جاتنا الفيزا ديالك من لا سويس، تا ايتي اكسبتي، جي عندنا في لا فان ديال سبتمبر باش تاخذ الفيزا ديالك. وما يوقعوا الاحداث ديال 11 سبتمبر، ومن بعد الاحداث مشيت لومباساد في لو رونديفو كيلمون لي سولينيو ليا، وقالوا لي اوني ديزولي، راه سي فري جاتك الفيزا من لا سويس، مي حنا بلوكينا جميع لي فيزات ديال كاع لي زيتيديون ماروكان. اي سيتي لا ريزون بور لاكيل انني ما مشيتش لجنيف، ما مشيتش لسويس، ومن تما كان بدلت يعني لا ديستيناسيون ديالي، مشيت لان اوتر بيي ايترونجي او ليو دونك لا سويس. مي انا ما كنتش باغيش، عزيز عليا لا فرونس ولي زيتيديون فرونس، لي زونيفرسيتي فرونسيز جو كوا عندهم ان تري بون انسينيومون يونيفرسيتير، لي زيوتي ديالهم تاهما مزيانه، لي ديوتي سون مزيانين فسميتو. مي انا كانت عزيزه على لا سويس وكانت عزيزه عليا لونيفرسيتي سورتو جنيف. دونك تنعاود لكم ليستوار ديالي. فهاد لونيفرسيتي دو جنيف، دونك نعاود لكم لادريس، لونيفرسيتي دو جنيف سيكريتاريا سنترال الحمد لله CH-1211 Genève 4، داكور. وفيها ماشي غير، ماشي فيها غير لا فارماسي، فيها بزاف ديال لي ديسيبلين. هما غير واحد الحاجه اللي خصكم تعرفوها، هو ان خص يكون عندكم لي مويان فينونسي، حيت باش تقرا في لا سويس تيطلبوا لك على الاقل 14 مليون 14 مليون ونص في العام. يعني الا كان عندك عام في لا سويس خصك تيطلبوا لك هنا باش تاخذ الفيزا، خصك 14 مليون ونص تكون عندك في هذوك كوم فغي في البودجي ديالك، في لي فغي يكون عندك في الكونت بانكير ديالك، داكوغ. الا كنتي عامين غتضرب 14 مليون ونص، غتضربها في عامين. الا كانت عندك 3 سنين غتضرب 14 مليون داكوغ ونص، غتضربها في 3 سنين حسب يعني الدبلوم ديالك شحال تاخذ من عام، تضربو في كل 14 عام. دونك الا ما كانوش عندك لو سوتيان فينونسي، نقدر نقولها لكم فو نوري با اون شونس انك تاخذوا لا الفيزا ديال لا سويس. ثاني حاجه
Elle est très importante à la fois pour ceux qui veulent continuer leurs études, soit à l'université de Genève, soit à l'université de Lausanne. Soit en Suisse d'une manière générale. La demande les visas étudiants de la Suisse, ce que dira, ça prend 2 mois. Ça prend 2 mois حتى 3 mois. ماشي هي بحال لا فرنسا. لا فرنسا تجيك الانسكريبسيون تتجمع لو دوسي دو دوموند دو فيزا. مي تجمع هذاك لو دوسي دو دوموند دو فيزا تمشي تطلب لا دوموند ديالك والكونسولا حسب النهار حسب هذاك لا بيرسون الانترلوكوتور ديالك هذيك لا بيرسون كاينه في الا تحتي فيها غاسيت تي فوتو داكور الا تحتي فيها ما باغاش تعطيها ما غاش تعطيك كوا كو تو فاس واخا يكون عندك لو ديبلوم واخا يكون عندك لو دوسي كومبلي داكور واخا يكون عندك لو غارون عندك تو داكور هذا اللي خصكم تفهموا بالنسبه لا فرنسا حتى انا il m'est arrivé كانت عندي une inscription في l'université Aix-Marseille 2 pour une maîtrise de biologie cellulaire وكان عندي un très bon dossier de visa où je manipulais très bien le français, je parlais très bien, je m'exprimais très bien, je suis quelqu'un qui a un haut profil de communication et malgré ça même si mon dossier كمزيان même عندي les garants le dossier complet il n'y a rien à dire et malgré ça d'accord ils m'ont refusé le visa d'accord d'ailleurs tous les صحابي اللي داو une demande في هذاك l'année ديال le visa ils ont été refusés où les filles avaient plus de chance comparé aux garçons je vous parle quand j'avais votre âge donc ça fait des années maintenant mais la Suisse donc la France de la demande tu reçois la réponse sur le champ la Suisse c'est tout à fait différent تدير la demande ديالك هذاك لو دوسيي ديالك ماشي الكونسولا سويس في الرباط ماشي هو اللي تيعطيك لا ريبونس تيشدو هذاك لو دوسيي دو دوموند ديالك ديال الانسكريبسيون ديال فيزا ايتيديون تيشدو تيصيفطوه لا سويس دونك سا برون 2 mois حتى 3 mois عاد تجي لا ريبونس دونك il faut prendre ça en considération الا خليتي انت الفيزا ديالك الا خليتي لا دوموند فيزا سويس je parle de visa étudiant, je parle pas de visa touriste. Le visa touriste, عادية تمشي تطلبها, ils peuvent te répondre la même journée, soit par un oui, soit par un non. Les visas étudiants, يعني visa étudiant suisse, ça prend 2 mois, 3 mois. ما تجاوبوكش في نفس النهار. تتسنى شهرين حتى 3 شهور. إلا مشيتي دفعتي الفيزا ديالك, أنت par exemple انت عندك المدرسه غتبدا قالوا لك خصك تجي في لو 8 ولا لو 9 اكتوبر نعطيك انا باغ اكزومبل لو 9 اكتوبر داكوغ وانت دفعتي باغ اكزومبل في لو ديبي ديال اكتوبر ولا فاس سبتمبر سي كوي بور تو الا كنت خليتي 20 جور ما بين لا دات اللي داير معاك لونيفرسيتي باش تكون في لا سويس وسميتو ولا دات اللي دفعتي فيها انت الفيزا عارف بان با اون شونس خصك تكون على الاقل 2 mois حتى 3 mois قبل من لا دات اللي انت غدير فيه لانسكريبسيون ادمينستراتيف واللي داير معاك لونيفرسيتي باش تكون تماك دونك تفهمنا دونك لا دوموند دو فيزا ايتيديون الفيزا ايتيديون ديال لي زيتيديون ماروكان اللي باغي يمشيو لا سويس تجي من لا سويس و برون 2 mois حتى 3 mois الا ما دفعتيش سميتو انا سميت اريفي انا كنت ديجا دفعت تقريبا بان موا و ان موا اي دمي اي مالغري سا ما بقاش اسي دو طون و سا نا با ايتي اسي ملي عاودت لا دوموند ريسبكتيت خليتها حتى العام الثاني وعاوتاني طلبت من لونيفرسيتي رونوفليو ليا لانسكريبسيون ديالي ورونوفلاوها باسكو جافي ان تري بون دوسي universitaire قول لهم جي با بو هادشي الكونسولا قال لي بان مشى الحال على لا دات وصيفط لهم لا لات جوستيفي تو تعرفك بانك انت اون ريغل دوك صيفط لها اون اوتر انسكريبسيون ودرت لا دوموند وجي ريسبكتي هذوك لي 3 mois وجاتني الفيزا داكور ولكن جاتني الفيزا au lieu de prendre le visa ce sont les événements du 11 septembre qui ont été la raison pour laquelle le consulat suisse avait suspendu, avait plutôt annulé tous les visas étudiants des Marocains. D'accord, c'était la malchance comme on dit. D'accord, je crois que cela te comme le fika. D'accord, donc c'est l'université de Genève. Donc l'université de Lausanne c'est une très bonne université où il y a beaucoup de questions
d'accord يمكن لكم il faut يجيك هذاك لو كاتالوج هذاك الكاتالوج لو guide ديال l'université de Lausanne c'est carré orientation conseil aux étudiants تيجيك واحد لو guide عام بلي réponses aux questions d'accord الا كانوا كاع لي كيسيون اللي تيطرحوها لي زيتيديون étrangers تيجاوبوا لهم عليها d'accord فمثلا هضرنا على لا دوكيومونطاسيون دونك l'université de Lausanne نقول لكم انا l'adresse ديالهم donc حاولوا تقيدوا immatriculation et inscription bâtiment du rectorat et de l'administration centrale CH-1015 Lausanne. D'accord. Donc, on a l'université de Genève et l'université de Genève. De Genève et de Lausanne, ce sont des très bonnes universités suisses que je respecte bien. D'accord. Donc, une qualité de programme, une qualité d'enseignement pédagogique et aussi la qualité les domaines اللي عندهم les disciplines اللي عندهم يعني نقدر نقول لكم j'encourage جميع les Marocains les étudiants marocains à également tenter la chance ديالهم مع les universités l'université de Genève et l'université de Lausanne d'accord كاينه واحد l'université d'accord نعطيها لكم pour ceux qui sont intéressés d'accord il y a l'université of Helsinki d'accord l'université of Helsinki كاين foreign student advisor academic affairs office PO box 3 d'accord FIN 00014 University of Helsinki Finland donc غادي نعاود l'adresse donc هذه c'est l'université ديال Helsinki donc University of Helsinki donc c'est مكتوبة بالانجلي donc foreign student advisor academic affairs office PO box 3 وديروا entre parenthèses كتبوا F A B I A N I N K comme kilo A T U وديروا espace 33 c'est de la parenthèse fin il y a F I N tiré 00014 University of Helsinki Finland أو Finland d'accord الناس اللي باغيين يمشيو لا فنلندا دونك عطيتهم اون ادريس فكاين ايغالمون سكون ابل واحد لانستيتو هو بليتو سي ان يو تي l'UT ديال ليل وهاد l'UT ديال ليل تابع l'Université des sciences et technologies de Lille donc institut universitaire de technologie entre guillemets grand A boîte postale yani BP 179 59 653 Villeneuve Dask وداسك تتكتب بهذه لا فاسون D apostrophe A S C Q CEDEX d'accord هذه سي l'UT à Lille يعني Institut universitaire de technologie تا هما مزيانين تقدر دير UT de Lille وغتخرج لك الا درتيها في جوجل غادي نمشيو لune autre université وهي l'université de Perpignan les formations dispensées كتار عطا الله لي فورماسيون باش ما نكثرش انا لي فيديو لان بقيت نشرح حاجه بحاجه داكور جوري با دونك غادي خصني شحال من فيديو دونك غادي نحاول نعطيكم لونيفرسيتي ونعطيكم ايغالمون l'adresse ديالهم donc la scolarité donc université 52 avenue Villeneuve 66 86 0 Perpignan CEDEX
c'est l'adresse de l'université de Perpignan. Donc téléphone هو 68 66 20 00. وكاين عندهم في هذه اليونيفرسيتي بيبيون كاين ايغالمون فيهم لي زي يو تي. فمثلا لي يو تي اللي تابع لهذه اليونيفرسيتي دو بيبيون كاين في شومان دو باسيو فيلا 66 86 0 بيربينيون سيدكس. تليفون ديال لي يو تي هو 68 66 24 00. دونك يسوفي انك دير تدخل لجوجل ودير عاوتاني يونيفرسيتي دو بيربينيون. D'accord? Ou tu les formations dispensées par l'université. Bref, l'UT, ils sont bien, c'est des instituts universitaires de technologie. Tu connais تابعين l'université في سميتو ديالهم. فغادي نشوفوا دابا une autre université. Donc هضرت لكم على l'université de Lausanne. D'accord? فإلا بغيتو مثلا تقدروا في العاده ما تكتبوا لونيفرسيتي دو لوزان عاوتاني تقدروا تكتبوا بور تو لي رونسينيمون لاي رونسينيمون. دونك نتوما عارفين بان لوزان سي اون سويس. دونك دابا وليت نهضر على اي وليت نعطيكم لي زونيفرسيتي بور امبورط فين كاينين فرونسيز سويسيز ولا فنلنديز ولا سميتو. دونك كاينه بور تو رونسينيمون ا سادريسي à l'université de Lausanne, orientation et conseil aux étudiants, des grand B, point, grand R, point, grand A. Ou ترجع للسطر دير CH-1015 Lausanne Dorigny. Ou Dorigny, ça s'écrit avec un D, O, R, I, G, G comme Georges, N, Y. Ou le téléphone هو le 021 692 21 30. دونك انا تنقولها لكم عاوتاني هاد لي زادريس اللي تنعطيكم ولا لي تليفون اللي تنعطيكم يقدروا يوقعوا لهم ان شونجمون. دونك يسيفي انك دير انت يونيفرسيتي دو لوزان في جوجل وغادي يخرج لك لادريس جديده الا كانت شونجات. سينو غادي يخرج لك نفس هاد لادريس اللي عطيتك انايا. بطبيعة الحال كاينين دي سيونس دانفورماسيون دون لو كادر دي فاكولتي دي زيكول اللي تيداو مثلا سور بلاس. ولكن نتوما حتى واحد ما يقدر يحضر لهاد لي سيونس دانفورماسيون حيت هاد لي سيونس دانفورماسيون كاينين لي دات ديالهم خصكم تكون ديجا اون سويس. داكور ديجا اون سويس عاد تحضر لهاد لي سيونس دانفورماسيون. حنا المغاربه لا ماجوريتي ديال لي زيتيديون بو با الي اون سويس باش يحضر اون سيونس دانفورماسيون. كاين واحد يونيفرسيتي بلج اللي هي حتى هي تري بيان اللي هي لونيفرسيتي ليبر دو بروكسل. دونك اللوغو ديالهم فيه يو ال بي. دونك ملي تكتبوا يو ال بي سي l'université libre de Bruxelles حتى هي الا دخلتو لسميتو لو سيت ويب تقدر ديرو غادي يخرجوا لكم تقدر ديروا غير يو ال بي ولا تكتبوا كاع Université libre de Bruxelles يخرجوا لكم لي زانفورماسيون جينيرال ديستيني aux étudiants étrangers وتدخلوا تشوفوا كاع لو تيب دانفورماسيون مثلا لو سيجور اون بلجيك كيفاش تدير لو سيجور لو بودجي لا بوسيبيليتي ديال لي بورس ديال لي زيتود l'université خصكم تعرفوا ناكورد aucune bourse d'études ni aucune aide financière aux étudiants. هذه معروفه لان اليونيفرسيتي هي براسها خاصها بودجي اللي تخلص اللي تخلص لي بروف وخص هذاك الكونسومابل ديال لي طرافو براتيك ديال لي طرافو ديريجي. دونك هي ما تقدرش تعطي لونيفرسيتي اون بورس لي زيتيديون. دونك سي او زيتيديون انهم يقلبوا على فين يقلبوا على لي زورغانيزم تيعطيو لي بورس ولا لي زيد فينانسيير لي زيتيديون. فتاني حاجه توجور في هاد l'université libre de Bruxelles la connaissance de la langue française est indispensable. مهم هذه اللي خصنا نعرفوها. فمثل اسيرونس سوان سونتير كل واحد تكون عنده واحد اسيرونس يعني سوان سونتير تكون عندك تمشي دير اون اسيرونس مالادي
وتتخلص هذيك لاسيرونس، لان كل شيء في برا في الدول مثلا لي فرونسي ولا لي بلج ولا لي سويس عندهم سكون ابي كوفرتور سوسيال. انت غتمشي الا مرضتي شكون اللي غيداويك؟ دونك خصك ديجا تشري اون اسيرونس باش الا مرضتي l'assurance il se charge de tout. D'accord. L'accueil et logement de transit à Bruxelles. L'accueil كيفاش يدار، لو لوجمون فين تقدر يعني تقلب على ان لوجمون دو ترانزيت، يعني تيوريوك يسهلوا عليك لا تاش. دونك هذا هو العقليه اللي كاينه في برا. اي حاجه انت غتمشي لسويس ديما لانفورماسيون، تقلب على لانفورماسيون، لان تنقولها وتنعاودها سولوي كي ديتيان لانفورماسيون ديتيان لا فورس. قبل ما نمشي انا لاي بلاصه نعرف فين غادي ننزل في المدينه، شنو هي البلاصه، نمشي نشوف واش كاين لي بوسيبيليتي دو سو لوكاسيون، واش كاينين لي موتيل تماك رخاص. باغ اكزومبل الا كانوا عندي الفلوس نمشي للوطيل مزيان ندوز فيه 3 ايام ونقلب على اللوجمون ديالي. دوك هادشي كله نقدر نهضروا عليه وفيغ يا ميزور. مي خصك تيقول لك ان نوم فيرتو فو دو. انت غادي باغ اكزومبل لا فرنسا ولا لا سويس ولا لا بلجيك، خصكم ديجا دير اون ريشيرش داكور باغ انترنت. مابقاش تضيع وقتك في الشات تبقى تهضر اتواتي اغوش والوقت يدوز. داكور. tu dois te renseigner sur l'accueil كيفاش يدير، لا في مثلا في لا فرنسا كي دايره، لا في في لا بلجيك الا كنت غادي لبلجيك، لا في في لا سويس كيفاش غادي لو لوجمون فين نقدر نقلب على اللوجمون، البلاصه اللي كاينه فيها l'université هي، واش كاين كومبوس يونيفرسيتير كونتاكتي لو كومبوس يونيفرسيتير. دونك سي كوم سا تتعلم. دونك لوجمون ا بروكسل، ريستورون يونيفرسيتير، مثلا لي سيتي يونيفرسيتير تقدر حتى هي تدير اون دوموند بور افوار اكسي اون شامبر اون سيتي يونيفرسيتير. مزيان تكون ساكن، الا كنتي ساكن في السيتي ولا الكومبوس يونيفرسيتير تيكون ديجا قريب لونيفرسيتي، قريب لونيفرسيتي. ما تخسرش الفلوس بزاف في الترونسبور في الفتره ديال ليفير، ما تقدرش تكرفس. دونك تتفيق تتفطر تتمشي لونيفرسيتي. داكو كلشي قريب ليك لونيفرسيتي. اما الا كنتي ساكن على برا خصك تمشي في المترو، خصك تمشي في البوس. داكور. في الثلج البرد هادي فو بروندر سا اون كونسيديراسيون. الا كنتي بعيد باش تقتصد في لي زونفيرون وتكري في شي بلاصه رخيصه، ما تنساش تزيد على لي فري دو ترونسبور، لو فري ديال لو ديرونجمون، الوقت. الا كنتي تمشي في البوس في الثلج بطبيعه الحال الا كانت التراجي تاخذ لي 20 مينوت، في الثلج غادي يقدر ياخذ لي 40 45 مينوت بلوس كو سا، حيت كاين الزليق. كاين التراجي اللي تاخذ 25 مينوت في الفتره ديال ليفير والثلج. داكور. في لا بيريود هيفرنال يقدر ياخذ 2 زور. داكور. لان الزليق وكاين لي زاكسيدون في لي زوتوروت، لي زاكسيدون في الطريق. faut prendre هادشي اون كونسيديراسيون. دونك احسن حاجه هو تدبر على اون انسكريبسيون في لونيفرسيتي وتشوف بلاصه في السيتي يونيفرسيتير ولا في الكومبوس يونيفرسيتير، وتاخذ ولا كاينين دي زانفورماسيون دي زادريس تيكونوا في او نيفو ديال لو سيرفيس ديال يونيفرسيتير، في السيرفيس ديال السكولاريتي اللي يعطيوك لي زادريس ديال الناس اللي تيكريو لي زيتيديون الطلبه. داكور. لوجمون اون فيل. وكاين ايغالمون هذوك لي ريستورون يونيفرسيتير. علاش كاين دي ريستورون يونيفرسيتير؟ لانهم تيكونوا تيديروا دي بري شويه طايحين على لي ريستورون العاديين. ديجا تيكون الكثر مزيان لان هما تيربحوا في لا فونت اون ماس، ما تيديروش لي كريماج دو مارشي. دونك الا جاو عنده 400 طالب وخداو لي ساندويتش، الا ربح غير دولار 2 دولارات ولا 3 دولارات، الا ربح 2 دولارات ولا 3 دولارات في كل ساندويتش باع، ضرب 3 في 400 اتيديون خدا عنده ساندويتش راسي 1200 دولار تما. دونك هما احسن ليه يبيع واحد 400 500 ساندويتش يربح 2 دولار 3 دولار وميم بلوس كو سا. وعاد تخلي تنهضرك على لي ساندويتش، نزيدو لي كافي، نزيدو لي بواسون، نزيدو لي بواسون سميتو هذوك انرجيتيك، نزيدو لي بواسون بحال لي صودا. رابح كلشي، يقدر يربح 4 دولار في كل فونت، وضرب 4 ولا 5 دولار في لو نومبر ديتيديون اللي تيجي عنده. دونك هو حسن يبيع يدير ثمن زوين ويربح يبيع بزاف كو يدير ريستورون الناس عاديين يجيو عنده 50 واحد 60 واحد ويبيع ليهم مثلا رابح معاهم 10
الا باعهم 10 دولار في كل سميتو ضرب 10 عنده 600 دولار. الاخر الريستورون العادي الاخر يقدر يضربها بيع رابح قليل باغ étudiant، ولكن مخرج بزاف كما تنقول. دونك inscription à l'université، قلبوا على les sites universitaires، contactez خذوا les informations على les campus universitaires. ثاني حاجه وشوفوا les organismes اللي يقدروا يعاونوكم بدي بورس. داكور. الحمد لله. توجور ما عنديش كيفاش نوريكم لابليكاسيون. توجور في هذاك اليونيفرسيتي اللي هضرت لكم ديال لا فنلندا، يونيفرسيتي اوف هلسنكي، application for admission for international students. داكور. فنعاود لكم l'université of هلسنكي حتى هي الا هضرتوا معاها ولا صيفطوا لها اون دوموند باغ اكزومبل دو دوسي دانسكريبسيون، حتى هي غتصيفط لكم واحد لابليكاسيون فور ادميشن فور انترناشونال ستودنت. والادريس ديالها نعاودوا لكم عاوتاني. الادريس ديالها هو foreign student advisor PO Box 3 فين FEN، وهاد FEN تعني فنلندا تيري 00014 University of Helsinki. دونك اللي بغى يقرا في لا فنلندا هذا سي اون تري بون يونيفرسيتي يعني في ديال لا فنلندا. غادي نشوفوا حنايا توجور يعني توجور خصكم تعرفوا فيما تيتعلق يعني بالقرايه في لا فنلندا. القرايه في لا فنلندا كاينه هاد اليونيفرسيتي في هلسنكي اللي عطيتكم انا سميتو لادريس ديالها، مي كاينين دوطر فيها بزاف ديال لي فاكولتي. فمثلا كاين انترناشونال ستودنت ادفايزر فاكولتي اوف تيولوجي، كاين عاوتاني فاكولتي اوف لوي ديال القانون، كاينه فاكولتي اوف ميديسين يعني فاكولتي دو ميديسين، كاينه فاكولتي اوف ارت يعني ديال فاكولتي دونك ديال الفنون الجميله كما تيسموها، كاين فاكولتي اوف ساينس يعني فاكولتي دي سيونس، وكاين فاكولتي اوف ايديوكيشن يعني فاكولتي يعني بور ليديكاسيون. دونك كلهم هادو الا دخلتوا لونيفرسيتي ديال في هلسنكي باغ انترنت غادي يعطيكم كاع لي فاكولتي، وتقدروا نتوما تختاروا. فالانسان ديال الحقوق يعزل الفاكولتي اوف لوي، الانسان اللي باغي يدير ميديسين يعزل الفاكولتي اوف ميديسين، يعني اللي عندهم مع لي زار يعني مع الفنون الجميله ديال فاكولتي اوف ارت. وكل واحد كل فاكولتي عندها لادريس ديالها وعندي التليفون ديالها. فانا غير ما بغيتش نكثر عليكم، نعطيكم يعني دي زانفورماسيون وانتوما حاولوا يعني ديروا لا بار ديالكم. دونك هادي كما قلت لكم لونيفرسيتي ديال هلسنكي. فيما تيتعلق ب واحد المساله اللي كنا ديجا عطيتكم لادريس ديال لونيفرسيتي ديال مونبوليي 2، ف قلت لكم لادريس ديال لونيفرسيتي مونبوليي 2 هو بلاس اوجين باتايون 34095 Montpellier CEDEX 5 France. تليفون هو 67 14 30 30. كاين تيليكوبي هو الفاكس 67 14 30 31. وكاين تيليكس بلا ما تيليكس اغلبيه المغاربه ما تيخدموش. اللي تيهمني انا نقول لكم واحد المساله. كاين واحد لا ليطر هنا عندي ليش تقول لك يعني لوبجي اللي كانت صيفط لهم لهاد لونيفرسيتي دو مونبوليي 2 سيونس اي تكنيك دو لونغيدوك هو demande d'inscription. Donc, monsieur, par courrier cité en référence, vous sollicitez une inscription en maîtrise de biologie cellulaire pour l'année universitaire ou l'année. D'accord. J'ai le regret de vous faire
connaître qu'il n'est pas possible de vous autoriser à vous inscrire dans la préparation demandée. En effet, vous êtes déjà titulaire d'une licence baccalauréat plus 4. J'avais plus que ça. J'avais un bac plus 5 parce que je faisais un troisième cycle. D'accord? Mais je me suis arrêté à bac plus 5. Donc déjà, le niveau, j'avais un bac plus 5. Mais quand j'avais demandé, quand j'avais votre âge, j'avais demandé une inscription à une maîtrise. D'accord? De biologie cellulaire. هما قالوا لك داكوغ nous avons le regret ما عطيناكش البيولوجي سيلولار لا ميتريز دو بيولوجي سيلولار علاش قال لك en effet vous êtes déjà titulaire de licence bac plus 4 donc هاد الميتريز حتى الميتريز فرونسيز ديال البيولوجي سيلولار الميتريز ديالهم سي باك بلس 4 دونك انت عندك ديجا اون ليسونس ماروكان باك بلس 4 داك علاش غطلب لينا واحد الحاجه اللي ديجا عندك الدبلوم ديالها هذا غير لونيفرسيتي ديال مونبوليي 2 داكوغ وغادي نشرح لكم انا اش واقع اور l'université Montpellier 2 Or, à l'université Montpellier 2, les étudiants ne sont pas autorisés à s'inscrire à un diplôme dont ils possèdent déjà le niveau correspondant. En revanche, vous pourriez solliciter un dossier de demande d'autorisation d'inscription, d'accord? Veuillez agréer, monsieur, l'expression de mes sentiments distingués. اش بغا يقول لك ليكسبرسيون دو مي سونتيمون ديسين اش بغا يقول لك دابا المشكل نشرح لكم مزيان يعني سورتو لي ليسونسي كي فول لي باغيين يديرو مثلا طوازيام سيكل اللي باغي يكونتينيو لي زيتود ديالهم في لا فرنسا فلا فرنسا خصكم تعرفوا ما كاينش ان سيستيم لي زونيفرسيتي نو سون با كاتالوغي كل يونيفرسيتي والتعامل ديالها كاين لونيفرسيتي دابا فرونسيز اللي تدير ليها اون دوموند داكور تقول لهم انا جيمري مانسكرير بور يعني اون ميتريز الا قلتي لهم اكسكوزي موا الا قلتي لهم جيمري مانسكرير بور ان تروازيام سيكل يعني ان دويا تيقول لك لا لا ما نعطيكش الدويا علاش ما طلبش لينا الميتريز نعطيك الميتريز داكور يعني هذيك لا ميتريز هو الدبلوم ديال لا ليسونس ماروكان ولكن هذاك الميتريز سي كوم سي تو روفي لاني بحال تدي واحد لا ميزا نيفو ولا لا غوميزون فورم انا تنسميها سي اون روميز نيفو تتعاود هذاك العام ديال لا ليسونس تدي معاهم لا ميتريز تاخذ لا ميتريز فرونسيز وتكمل انت هذيك الساعه داكور الدويا ديالك ولا الدويا سيس تكمل معاهم لو تروازيام سيكل pour l'obtention ou bien pour une préparation d'une thèse يعني d'un doctorat فنقدر نقول لكم انا احسن حاجه هو دير لا ميتريز انا شي ساعه في العاد ما تطلب ان دويا وان دوي ساس بزاف ما تيبغوش يعطيو الدويا والدوي ساس داكور فاش يقول لك احسن تاكتيكمون لا تاكتيك هو طلب لا ميتريز علاش بحال تتعاود العام داكور بحال تتعاود العام داكور فاللي واقع هو ان هاد لونيفرسيتي مونبوليي 2 بوحدها مختلفه عليهم هي ملي طلبت انا لا ميتريز دو بيولوجي سيلولار وانا عندي ان نيفو باك بلس 5 ولكن هما تيبقاو يشوفوا غير في لو ديبلوم اللي عندك لا ليسونس داكور فعندك انت باك بلس 4 وهذاك لا ميتريز سي ليكيفالون حيت لا ليسونس ماروكان سي ليكيفالون ديال لا ميتريز فرونسيز دونك قالوا لك علاش انت غتطلب لينا لا ميتريز دو تانسكري في لا ميتريز يعني دو بيولوجي سيلولار وانت ديجا عندك هاد لو ديبلوم دونك هما بحال تيقولوا لك اللي بغى يطلب انا ننصحو اللي بغى يطلب يدير اون انسكريبسيون في لونيفرسيتي ديال مونبوليي 2 يحاول يدير الا كانت عنده ليسونس يدير ديريكتومون اون دوموند دو دويا والدويا ساعات اذا مشى تطلب ليهم الميتريز او ما يعطيوهاش ليه لا ميتريز بحال عندك حيت لا ليسونس ماروكان سي ليكيفالون دو لا ميتريز فرونسيز داكور هاد دابا حنا تفاهمنا في هاد القضيه انا غادي نشوف دابا لونيفرسيتي هضرنا ديجا على لونيفرسيتي ديال بيربينيون
داكوغ فإلا عاودت لادريس راه ماشي تنعاودها جوست تنعاودو بيا جو نو با كونت انا تنبغي نعاود هاد لا شوز باش اللي ما كتبش لادريس يعاود لادريس ولا اللي كتبو غلط يعاود عاوتاني دونك دخل لجوجل ديرو يونيفرسيتي دو بيربينيون داكوغ و ديال 52 غادي يخرج لك لادريس دونك انا لادريس اللي كان عندي ديالهم هو 52 افوني دو فيلنوف 66 86 0 بيربينيون سيدكس لا في في بيربينيون مزيانه سي اون بيتيت فيل كومباري داكور مع لي فيل الكبار بحال باري بحال مارسيل بحال دونك انا ننصح بلونيفرسيتي ديال بيربينيون وباليونيفرسيتي غادي نشوفوها مازال ديال كلود برنار كو فحنا غادي نشوفو هنايا واحد المساله اللي خصكم تعرفوها هو ان لي دات ليميت دو ديبو دو كونديداتور خصكم تعرفوا بان او سان دو لا ميم يونيفرسيتي الا خدينا مثلا لو 2 ولا لو 2 اس اس يعني diplôme des études approfondies pour ceux qui ont la licence, diplôme des études supérieures spécialisées également pour ceux qui ont un bac plus 4 فخصكم تعرفوا بان لي دات ليميت دو ديبو ديال لي دوسي دانسكريبسيون تتبدل ميم في الداخل ديال حسب لا ديسيبلين فمثلا الا قلت لكم انا لوتوماتيك انا نعطيكم ان اكزومبل ديال لي دويا مختلفين دونك اوتوماتيك اي تريتمون نيميريك دو سينيال le 15-6. Biologie forestière, 19-6. Chimie et physico-chimie moléculaire, 15-6. Chimie informatique et théorique, 15-6. Géosciences, 26. Le 20 c'est le jour, ou le 6 c'est ça veut dire en juin, le mois 6. Informatique, maîtrise du logiciel, communication en machine, 1-7. Instrumentation et microélectronique, 1-7. Je vais poursuivre.